الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. نعمة القرآن أعظم نعم الله علينا، فذكرت قبل نعمة خلق الإنسان، لأن الإنسان لا تتحقق إنسانيته إذا ابتعد عن القرآن، فاتباع منهج القرآن يؤدي إلى السعادة الحقيقية في الحياة. وقد ثبت علميا أن التفاعل مع القرآن يؤدي إلى تحسين التركيز والانتباه وتخفيف التوتر والقلق وزيادة السكينة والراحة النفسية وتنشيط الخلايا الدماغية وتعزيز القدرة الإبداعية والذاكرة. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء